بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. حبايبي، إن شاء الله الذكر بتاعنا في الفيديو ده هيبقى اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. يبقى الذكر بتاعنا ان شاء الله على لساننا باستمرار، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. حبايبي، زي ما احنا شايفين مع بعض كده هنعمل الكيكة باللون الجميل دوت وطعم في منتهى الجمال. هنعمل الكيك النهاردة بصوص البرتقال. هنعمل الصوص النهاردة هنشرب بيه الكيك بتاعتنا، هتبقى طعمها خرافة. يلا نجرب مع بعض الوصفة، هتبقى جميلة جدا وهتعجبكم. وما ننساش الذكر بتاعنا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. كده انا معايا هنا المقادير بتاعتنا: برتقانتين، ومعايا بيضتين، ومعايا فانيليا وبيكنج باودر، وكوبايتين دقيق، كوباية سكر، وكوباية حليب، وكوباية زيت. اول حاجة هعملها همسك البرتقال بتاعنا هبشره بالمبشرة كده علشان اخد البشر بتاع البرتقال للكيك بتاعتنا. ومعايا عصير البرتقال، عملت عصير برتقال علشان هعمل بيه الكيك. ويلا بينا نجيب الخلاط وننزل على طول بالبيضتين والفانيليا، كيسين الفانيليا على طول. وهنزل كمان بكوباية السكر. الاول هنزل بكوباية عصير البرتقال، كوباية الحليب، وكوباية السكر. يبقى انا نزلت بالبيض وعليه الفانيليا على طول، واول حاجة عصير البرتقال وكوباية الحليب وكوباية السكر. نزلت برضو بكوباية الزيت. كل المقادير بتاعتنا نزلت بيها مرة واحدة، وهضرب وهيجيلي القوام الجميل دوت. هبدأ بقى انزل بالدقيق بتاعنا، كوبايتين الدقيق. ما ننساش الذكر بتاعنا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. كده نزلت بكوبايتين الدقيق، هنزل عليهم بباكو البيكنج باودر او كيك شيف اللي عندك، وهنزل كمان ببشر البرتقال بيديله طعم جميل، تخلي الكيكه بتاعتنا كده فيها طعم مميز. هبدأ بقى اقلب المكونات مع بعضها كويس لما يمتزجوا مع بعض. واحده واحده كده لما اخلي الدقيق يختفي جدا من غير ما اهبط القوام بتاع الكيكه بتاعتنا. احاول اخفي الدقيق كويس. ما ننساش الذكر بتاعنا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. معايا الصينيه اللي هعمل فيها الكيك. انا هعمل في البايركس، فانت تعملي في اي صينيه موجوده عندك. نزلت في الصينيه بشويه زيت كده، وهنزل بقوام الكيك بتاعتنا. شايفين القوام بتاعها؟ لا هو تقيل قوي ولا هو خفيف، يعني قوام حلو كده. هنزل بالقوام كله كده وهنزله في البايركس، وهدخلها الفرن وهسيبها تستوي براحتها. وهنبدأ نعمل صوص البرتقال. معايا كوبايتين من عصير البرتقال، وهنزل عليهم بكوباية من السكر، وهقلبهم كويس
لما يمتزج السكر مع عصير البرتقال كويس. وهولع عليهم على النار وهسيبهم لما يعمل لي كده شربات بعصير البرتقال. وما ننساش الذكر بتاعنا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. وكده الكيك بتاعتنا خرجت من الفرن، شايفين بسم الله ما شاء الله. هبدأ انزل عليها على طول بعصير البرتقال بالصوص الجميل اللي احنا عملناه مع بعض، صوص البرتقال المميز اللي هيخلي لنا الكيك بتاعتنا الطرية الجميلة. شايفين المنظر بسم الله ما شاء الله، حاجة كده في منتهى الجمال. جربوها بصوص البرتقال، هتلاقوا الكيك بالطريقة المختلفة جدا. ما ننساش الذكر بتاعنا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. حبايبي في النهاية ما ننساش اللايك والشير والاشتراك في القناة علشان القناة تكبر بيكم ومعاكم. واللي بيشوفنا لأول مرة يشترك معانا في القناة ويضغط الجرس ويختار الكل علشان يوصلوا إشعار بكل جديد أنزله بإذن الله. وفي النهاية سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.